بسم الله والصلاة على رسول الله. الاخوان كي دايرين؟ بخير. بغيت نشارك معكم اليوم واحد الخدمة في هذه السيارة هذه اللي هي بغيت نوريكم كيفاش تحيدوا الايرباك. فايت وريتكم كيفاش تحيدوا الايرباك ديال ال Q8، ودابا هذيك ال A3 نوريكم حتى هو كيفاش تحلوه. اول حاجة كنحلو واحد ال vis هو هنا لتحت، ما فيهاش واخا. كنهز عاوتاني هادي، هاي راه كتهز، ها هي كتهز ساهله الاخوان. غنهبطو شوية ال volant، غنوليو نجرو هادي، حقاش كاين اللي كيحل هادي وكيخليها معذبة، كيبقى يخليها غير هكا، كيخدم غير هكا. لا اخويا، ها هكا وهي تحيدات في خطره. كتجي هنا كندورو شوية ال volant، كيتحل l'antivol، وكنحلو واحد جوج فيسات هنايا، ها هما شتو الرق رق رق كتحلهم. هادي عندنا مشكل فيها ديال l'angle de braquage، ما كيقراش l'angle de braquage. نحيدو هاد ال vis هذا، داكشي راه ساهل الاخوان، خص العقل يخدم. شتي هاد الحديد هذا الجديد ساهل على الحديد القديم، غير هو خاصك تكون ذكي، خاصك تكون ذكي وكتفكر، ماشي غير كتشد وتطلق، ماشي غير كتشد وتحل، ماشي غير كتشد وتنتر. وهاد الحديد هذا راه رطب الخوت، انا راه كتعجبني انا نخدم في شي حاجة nouveau، نخدم 10 طوموبيلات nouveau وما نخدمش وحده l'ancienne. الا ود داكشي ديال التبعكيك وهادي، ها انتم ها هي غادي نحيدو هادي الاخوان. راه هي la zone ديال ال contact، فاش كيخوالك la pile ديال الحجرة ولا شي حاجة، هادي هي la zone كتجي وكتقرب لها، ها هي كتجي كتقرب الساروت هنا، ها هي فين راسمينها لك وكديماري. بسم الله. شنو كنديرو دابا الاخوان؟ ها واحد جوج تقيبات هنا هكا هكا، ونجر السنتر، ها هي خرجات جهة، كذلك الجهة الاخرى. ها هي خرجات، نطلع الرويضه نديروها الوسط، ها هي الرويضه مقاده هكا. غادي نحيدو الايرباك وحنا تقريبا سالينا. غنحيدو الايرباك، حيدو boulon ديال 12 راه معروف، وغنجبدو ال volant وهكا. حنا حلينا l'angle de braquage مع ال commandement. ها l'angle de braquage كيبقى الفوق والكوموندومات كيبقاو بوحدهم لتحت، وباش كيتفرقوا. لا بغيتو خليكم معايا نفرقوهم. ها هي الاخوان من بعد ما حيدنا ال volant، ها هي السمطه، كتمشي السمطه وكيمشي معها حتى l'angle de braquage، وملي كتفرق الرق الرق عندها واحد ال vis هنايا والبريزات، ها prise وها prise وها prise كيتجبدوا. انا نحيدوهم دابا، خاصني نخدم بجوج اليدين. خاصني نخدم بجوج يدين باش ما نهرس حتى حاجة. وحنا حليناه، ها هي كتمشي السمطه وكيمشي l'angle de braquage وال calculateur ديال les touches. هادي راه فيها calculateur حتى ديال les touches. بالنسبة لهاد les touches هادو راه هادي calculateur ديالهم، ردوا معاها البال. وهنا كما بقاو عندنا les commandes، يعني هنا يبقاو غير les commandes صافي هما اللي بقاو.